قرر الوكيل العام لدى محكمة الاستئناف بطنجة اليوم الأربعاء تمديد مدة المراقبة الشرطية للقاصر المشتبه في اقترافها جريمة قتل مشهور تيك توك أنور العثماني لمدة 24 ساعة إضافية. ومددت النيابة العامة فترة الحراسة النظرية التي يخضع لها قرينها الذي يشبه في تستره على الجريمة من أجل استكمال التحقيقات. ومن المنتظر أن يتم تقديم المشتبه فيهما غدا الخميس بتهم تتعلق بالقتل العمد وإخفاء أداة الجريمة وعدم التبليغ عن الجريمة. وكانت عناصر المصلحة الولائية للشرطة القضائية بمدينة طنجة بتنسيق مع نظيرتها بمدينة تطوان على ضوء معلومات دقيقة وفرتها مصالح المديرية العامة لمراقبة التراب الوطني، قد تمكنت زوال أول أمس الاثنين من فك لغز جريمة قتل مشهور التيك توك أنور العثماني. وجرى إيقاف فتاة قاصر تبلغ من العمر 17 عاماً، وذلك للاشتباه في تورطها في ارتكاب جريمة الضرب والجرح باستعمال السلاح الأبيض المفضي إلى الموت، والتي ذهب ضحيتها طالب يبلغ من العمر 20 عاماً يدعى أنور العثماني. وكانت مصالح الشرطة القضائية بطنجة مدعومة بتقنيي مسرح الجريمة، قد باشرت يوم السبت 5 نوفمبر الجاري إجراءات معاينة جثة الهالك أنور العثماني التي عثر عليها بمنزل يقطنه بمفرده بمدينة طنجة، وهي تحمل عدة طعنات بأطرافه العلوية يشتبه في كونها ناجمة عن اعتداء بأداة حادة. وأضاف المصدر ذاته أن الأبحاث والتحريات الميدانية الدقيقة التي بشرتها الفرق الأمنية مكنت من إيقاف المشتبه بها الرئيسية في ارتكاب هذه الأفعال الإجرامية، والتي تعكف حالياً إجراءات البحث القضائي على تحديد أسبابها ودوافعها. كما مكنت أيضاً من إيقاف أحد أفراد عائلتها الذي يشتبه في تورطه في عدم التبليغ عن جناية وإتلاف أداة الجريمة وبعض العائدات الإجرامية. وأكد البلاغ أنه قد تم الاحتفاظ بالمشتبه فيها رهن المراقبة الشرطية لكونها لا زالت قاصراً. وكان هاشتاغ كلنا أنور العثماني قد تصدر الترند المغربي خلال الساعات الماضية في وقت صدم هذا الحادث الرأي العام. أشكركم على المتابعة وإلى فيديو لاحق بإذن الله.